Fudhataniiti dalagan mana kee. هذا تسوي قوي اوكي تمام على. ايوه الدلال، ايوه الدلال خدمات. البيت في بيبي ما يكون وسخان، فهمتيني؟ ايوه، مش اكلمك انا، مش اكون ما يعجبنيش كله. آه يا ربي، لازم أدور لي شغالة كنس البيت. البيت وسخ مرة، البيت مزيف، البيت يشتي تكنيس، تنظيف، تمسيح. طيب الآن اشتي اتصل الدلالة كيف بيتي. أوه يا الله، البيت وسخ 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 مرة. العيد جاي والبيت مش منظف، مش مقشع. ما هو هذه العيشة. لازم اتصل له دلحين أقول له شوف لي شغالة، إن شاء الله مش غالي. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك؟ شخبارك؟ تمام؟ الحمد لله. أنت الدلال؟ ايوه الدلال خدمات. ايوه، طيب انا اشتي واحده تجيب لي شغاله. تشتي واحد تروح ولا كيف؟ كيف؟ شغاله تنام عندي، يعني نوم، تجلس عندي، مش تروح. انا مش ترويح، الدنيا كورونا وهذا ما يصلحش خرجه ودخله. انا في معي اطفال، في معي زوج، ما يسبر هذا الشيء. تمام، مش مشكلة، عشان اجيبه. كيف؟ طيب تمام، بكم؟ 200 دولار. 200 دولار؟ انت مجنون بعقلك؟ الدنيا كذا غالية، كل شيء كذا غالي، ما يصلحش 200 دولار، ما يصلحش ابدا، ما يصلحش. خلاص تجيب لي مبلغ صغير. شوف انا وش تسمح، انا زبونة حقك، يعني كيف تغلي علي هكذا؟ ما يسبر. تمام، حاضر، بس عشان اجيب لك ان شاء الله ب 150، تمام؟ خلاص طيب تمام، اهم شيء تفهم النظافة، تفهم الترتيب، مش اقول لها افعلي كذا تفعلي كذاك. ايوه، مش زي المرة الاولى، انا مش تشكذاك لو سمحت. خلاص طيب، متى عاد تجي؟ غدوة ولا كيف؟ ايوه، نشتي الحين. الان؟ تمام، حاضر. يلا مع السلامة، يلا. ايه ها ايوه بتقول الو، akkami boonteenya nagaa fayyaa maal jirti? Dalagaa gaanaa barbaade jettee akkasiin cinqaa turtuun dalagaa rabbi fidee nama maamila keenyaati, nama jabaadha, nama cimtuu, nama yeroo hedduu nama geessu turree fi inshallah atilleen dalagaa ta'e boontuu garsiisi, akkasitti haa nurraa gammadduu jaa, sirraayis nurraayis. Nama amaanaa qabu feeti, nama amaanaa harka dhadheeraanne, nama nagiyaa feeti. Sanumaa fi isin jee waan biraatiif osoo hin ta'in, isiin nama nuti wajjin walitti hedduu gaariiti. Yeroo hedduu asii maktaba keenya kana keessa bakka dhiirootii ta'e tanarraa fudhatti nama waan kana ta'eefuu akkas insha Allahu isii fi intala isiitii fi jaarsii qofa, namni biraan jiru. Manni isii xiqqasha dilasii mana teessumaatii fi mana hirriibaa, saalaa, alwaadaa, sagaraa lammaffaa qabdi na fakkaata, sagaraatu lama immoo hanqasuma natti fakkaata. Dilasiin dalagachuu feete moo obbolii maa biraatiif deemte? Yoo dalagachuu barbaadde siin geessaan siin jee malitti godhi ammoo homaa rakkoo qabu ta maallaqaa hin sodaatin, maallaqa siif kenniti. Hin sodaatin, waan maallaqaa hin sodaatin. Ammoo intalti sitti himutti jiru nama nagayaatii siin jedhe, nama nagayaati, nama nagayaa duris geessuu tureef, waa har'a qofaa miti kan hin geessuuf, nama nagayaati obboleettii. Haayyaga. Akkasii qophaa'an illee namaa noonoo waajjiraala qabdee mana kiyya dhaqeetiin huccuu jijjiirradhee akkasitti sun dhufaatii fooqii jaalalaa jala na eegi. Ay fooqii jaalalaatis hin beektu. Yoo hin beekne nama gaafadhu, namoonni Oromoo hundi ni beeka. Fooqii jaalalaa san jala na eegi, achiin si fuudhee inshaallah Rabbi si geessa intala biraa. Ay nagaatti. Nagaatti. Haaluma namni kana dubbii heddummaatu. Waa dalagaa hin deemtu sababni dubbii heddummina geesse qabu. من؟ وانا بلال. تفضل تفضل اخي، تفضل، ادخل ادخل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالكم؟ الحمد لله. كيف الامور؟ ادخل ادخل ادخل. الله يستر. حياكم، تفضل تفضل. الله يستر. زين. هذا محفوظ. تفضل تفضل اجلسوا. لا وسهلا. والله معلش. مكرونة. والله تاسك العالم. كيف الشغل الحين؟ والله شغل تمام. الحمد ماشي لله. الحال. Okay. كيف الامور؟ الحمد لله والله. كم دحين جبتها لي؟ والله جبت لك هذه شغالة. أه؟ كانت أول قالت لي 200 دولار وأنا فهمتها، قلت لها البنت كذا تمام والزبونة حقنا. بس انا بقدر 200 دولار والله، انا خلاص. بقدر خلاص. الحين. كلمنا 150. 150. إيه. طيب ما تخرج من عندي لكن. لا، ما انا تخرج. محتاجتها ضروري. ما تخرج عندي شو تشتغل ساعة الفول، أنا أقول لك. قبل كده جابوا لي واحدة ولا أنت جبت لي، مش متذكرة، جابوا لي ما تفهم النظافة وما تعرف تنظف، أقول لها سوي كده تسوي كده، تتكلمني باللغة حقهم وأنا ما أفهمش اللغة حقهم. الحين تفهم لغتي هذه؟ لا، هي كمان ما تفهمش لكن تعرف عمل. يعني تعرف نظافة، تعرف كل نظافة. شيء، أقول لها كل سوي شيء، كل تكنس. شيء، تكنس، تعمل لك أكل، وحتى تحفظ أولادك، تمام، هذه تمام مرة. Okay تمام، إيش اسمها؟ اسمها نعيمة. نعيمة، كيفك نعيمة؟ نعيمة كميس جت. Nagaa. إن شاء الله ما تتعلم شوي شوي. عادي مشكلة، مع الوقت إيه، مع نتعلم الوقت نتعرف. تتعلم، مش مشكلة. خلاص طيب، كم حقك أنت الحين؟ أنت داري حق المكتب 50 دولار وال2000 حق المواصلات كذا تقريبا إن شاء الله. خلاص طيب، هذه 50 دولار، وإن شاء الله لما تيجي مرة ثانية تجي حق المواصلات. إن شاء الله مش ما مشكلة. عنديش هذا الحين. عادي عادي. لأنه الحين أبو البيت مش موجود زوجي، عشان كذا ما خلاش أدي الطلب. ولا يهمش، ولا يهمش. طيب، ولا يهمش، نحن الزمن مش إيه مشكلة. تسلم، عادي ما تختفيش. طيب تعال. حاضر حاضر حاضر، ولا يهمك. طيب. خلاص وأنا مشيت. يلا. أنا قال أنت تتو مقاري. Hayyee. وأنا سين جتو. قولي تمام. أنا أقول سين جتو، أنا أقول وأنا سين جتو، قولي ما نحن مقاري نحن هدو في دي في جرا. Hayyee. والله ورين في دي شفتيني قالتهم تمام. Nin godha waan isin godhin jettu hunda nin godha. Gidaara kana dhiqi jettus ni dhiqa. Lafa tana dhiqi jettus ni Dhiqiif. Gama maallaqaatis harkan jabaattu laala. Hayyee. Si jala waan ati feetu si qabdi, waan feetu si bitti. Ni ta'a Akkasii walii waan quba galle. qaban. Hayyee. Ayyee dalagaa jabeeffadhu. Hayyee. Ammoo dalagaa irratti hin balleessin. Hin balleessu, hin balleessu. Ani nama dalagataati, nama dalagataa fi nama Akkasii waan dalagu. quba qaban. Hayyee. Maaliif najjabdu ishiin. Hayyee hayyee. Akkasii wal quba qaban. فهمت كل شيء؟ أيوه، كل حاجة فهمتها إن شاء الله بتشتغل سوا بإذن الله. إن شاء الله قوم خليك مع الباب يا يلا. نعيمة، غلقي الباب بعده، خلي كيسك هنا، خلي كيسك، سيري غلقي الباب بعده، بعدين كده الباب، كده الباب غلقي كده، باب خارج. ما تفهم الكلام يا ربي، أنا ما أقدرش أفهم. طيب يا نعيمة، حبيبتي تعالي وديش غرفتك، هذا البيت شوفي، كنسي، تمسحي هذا، ترفعي هذا، تبشعي. أنا بيتي في ذهب بالأرض كذا أطرح، بس أمانة تشوفي أي حاجة تمكني المدام، من مدام أنا مدام، تمام؟ أنا اسمي مدام. طيب لا تكلميش داخل نفسك، كلميني ايش تكلمي. هذا تقشعي، تمسحي، تنظفي، هذا ترتبيه، هذا تمسحي. بابا ما يشتيش وسخ، تمام؟ خاصة هذا البيت فيه بيبي ما يكون وسخان، فهمتيني؟ ايوه مش اكلمك انا، مش كله ما يعجبنيش كله. تمام. Gargaari maal naan jechuu jirti? Quraana na qara'u jirti. لا ايش قران بتكلميني؟ ايش تقري قران؟ ايش تجيب المصحف؟ يا رب استرني نروح الكلام. حبيبتي يلا شيلي ملابسك نروح الغرفة واديش غرفتك. يا نعيمة ايش هذا؟ هذا ايش؟ Maal jirti yaa rabbii kiyyee? هذا ايش كده؟ هذا akkatti hidhataniiti dalagan mana kee. هذا تسوي قوي okay تمام. لا استرني، انا جاب لي واحدة ما اشتغل ظهرها. اسمعي أكلتي ده هذا كده لا، بفاتوة. هذا كده ما نشتش نحن. Biyya maal naan jedhi? البسي ملابس اشتغلي داخل البيت، كده ما نشتش نحن، ما يعجبناش كده، فهمتي؟ هذا قوي تمام. عندي في وجع ظهرك هنا، في وجع؟ في وجع؟ تشتي علاج؟ Maal naan jetti? تعال تعال بس خلينا نمشي، امشي، خلي لك البس ليش كده. يا رب استرني، انا ايش جاب لي الدلال؟ تعال تعال ادخل ادخلي نعيمة، هذه غرفتك. طيب اطرحي هنا الملابس، هذه الغرفة تنظفيها باليوم 3 مرات أقل شيء، يعني ضروري، تمام؟ الحين في كورونا ما يصلحش وسخ، طيب؟ فهمتي كيف؟ يعني تشيلي خرقة وصابون تعالي كذا تمسحي الجدر هذا كمان غرفة، وتكنشي وتكنسي وتقشعي، تمام؟ والحين خرجي الملابس هنا ويلا عشان تبدي العمل اوريش فين المكنس فين حق النظافة وكله. طيب وتجي غرفتي عشان ترتبي الدولاب والتسريحة السرير، تغيري الطراحة والمخدات، okay؟ تفتحي الطيقان تدخل ريح هواء هواء هواء، فهمتي؟ تمام هركبت. يلا بسرعة بسرعة خرجي الملابس، لا تأخريش. وانا يلا بسرعة، بس كلامها قلت يا رب استرني. انا وهو لامبا انتوني رفتي. ادخلي. طيب لحظة، شوفي هذه غرفتي، تمام؟ هذا تعطفي، شوفي الملابس كيف تعطفي، اوريش تعالي كده ملابس، شوفي كده كده تفتحي كده كده، تعالي كده مرتين، بعدين تسوي كده ترتبي تحطي كده، شوفي بالترتيب كده كده تفعلي الكاوية، بعدين ترجعي تفعلي كده، بعدين ترجعي تفعلي كده. فين تدخلي؟ مقرمة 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 هذا اسمه. طيب هذا لحاله كده تفعلي تدخلي هنا، ناخذ دولاب، تمام؟ وهذا نفس الخبر تفعلي كده كده قوي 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 قوي، تمام؟ هذا تقشعي تبعدي، هذا وينه؟ وين طرحته؟ ايوه هذا جديد الآن اشتريته للعيد، بس ما قدرت أفرش، مشغولة مرة مرة. تفرشي، تمام؟ هذا تفرشي كامل، ترتبي، هذا تبعديه كذا توخريه، هذا توخريه تركبي داخله كذا. يا ربي ما تمام. انا كنا وشوفي كمان mana dalam mana kana gootu. إيش قلتي؟ Kana akkamittiin tolchaani? Ati dhalamtiin tolfattu? في مشكلة؟ ها؟ شوفي شوفي حبيبتي، ترتيب فوق كذا، هذا التسريع حقي ترتيبي، تمام؟ هذا كل شيء ترتبي فيه الزبالة، بعدين تمسحي تسكبي كلوروكس ديتول تمسحي سوا، فهمتيني؟ هذا الدولاب حق زوجي ترتبي داخل، طيب؟ وهذا الدولاب حقي ترتبي داخل، فهمتي؟ تمسحي كذا تفعلي، تشيلي كذا خرقة فين؟ مثلا هذا تشيلي كذا خرقة بس من خارج، هذا حجاب حقي ما يصلحش، بس انا دحين اوريش. تجي كذا الدولاب حق زوجي تفعلي كذا كذا، تمام؟ سوا سوا ترتيب كويس، ترتبي هنا. وايش تاني؟ هذا المكان تفعلي كذا، فهمتي؟ ما يشتيش غبار، انا في معي حساسيه، تمام؟ انا مريضه من Balaadha moo dhiira mana kanaa kana اسمعي اسمعي، لا kana akkamitti لا tolchanii? تتكلميش در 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 در، مش وقت الدر در در هذا الحين. ترتبي هذا، ترتبي كويس، تمسحي زي ما قلت لك، تفعلي كذا. Silaa dhalaa taate mana kana ni tolfatta. Tuni dhalaa miti Ala dhiira malee immoo jaarsaatu jaarsaa miti. Osoo jaarsaa akka qabu qabaattee jaarsi silaa mana kanaa kana keessa waa wajjin qabu. بتقولي حاجه؟ Kanaaf yaa تعطفي، تمام؟ ترتبي، انا الحين بغير مش مكنوس وهذا، يلا يلا بسرعه. وين تلفوني؟ لحظه لحظه، تلفوني في البيت، تمام؟ الحين بجيب لك مكنوس وكلوركس كل حاجه، يلا اديني. Yaa rabbi akkamitti tolchan kana? Maal dhalaan boosoo kana bismillaahi mee isan qabadha isan tolchee isan dhiisa. Jaarsuma wajjin as keessa galtee yaa rabbi yaa Allah. Abaan dhalaa jettee dubbatti. Yaalli. Wayyoo rabbi si haa gargaaru. Allah waan si yoo jira kana. Kana. Telefoon as. Isaan dhoofan dhiiroo dhoofteetis namatti kennitu jiru. Yaa Rabbi dhalaa. Dhalaan hundi dhalaa taatee dhuma qaxxaan immoo dhalaan maatii balleessuuti. يا نعيمة، أيوة كده، أنت نفضتي هذا؟ هذا فعلتي كده جو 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 جو. أيوة أهم شيء، ها هذا مكنوس، شوفي المكنوس، تروحي حمام تغسلي، شوفي كيف وسخ، تغسلي كده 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 تبحثي، تمام؟ وهذا تفعلي كده في الجدر كده. طيب أنا بروح أجيب بالدي ماء كده، بالدي أقول له ماء كلوكس ديتول أجيب. طيب تمسحي الجدر كده تفعلي، تمام؟ Yaa Rabbi nyaata يلا. Qaraatiin beeksiseen. يلا بسرعة بسرعة بسرعة، دحين زوجي بيجي، بسرعة بسرعة. Yaa Rabbi manni kun. Yaa Rabbi maali dhalummaan isiidhaa maali garuu wani na dhibdee nama ajaa'iba natti ta'urraa. Mee reefu maal fakkaata amma maal fakkaata haa ta'u. Dhalaan akkamiin mana kanaa kana keessa teessi. Way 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 si nyaattee dhugdee raftee haatee ammaa bara bichaa bees. Mashaa Allah yaa Rabbi Rabbi si haa gargaaru garuu. Dhalaan wani dhalaa taateef mana tolfattee ifiifis tottolfattee dhiqattee maal jettee huccuu mana kana kan akkamitti ijaarsa keessa ol seename mee kan akkamitti tolchan. Way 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 mee mana dhalaan keessa jirtu moo manni dhiiraatu akkanaa miti. Isa guuri jettee dhiiroo. Way way as keessa gootaatti haa guutu yoo barbaadde. Way dhalaan akkanaatu maali? Dhalaan mana tolfattee nyaata godhattee dhiqattee tolfattee teessi. Laakiin sirumarra ol baatee buquqa keessa ciisu maali faayidaan? Dhalummaan isii maali? Way way dhalaa maqaa balleessite ture. Boosooyitii tajaajilin santa akkanaa tana. Manni dhalaan keessa jirtu hoggaa takka huccuu lafa kanatti mul'achuu hin qabdu. Sireen isii akkana bareeduu qabdi. Nu akka reefu sanii miti. Akkana mana fiitti kana godhi jettee nama darabdi. Isiin dhalaa miti godhattee nama agarsiistu. Dhalaan hundi dhalaa miti garuu dhugaadha walitti. حبيبتي كملتي؟ لا لا الحين ما كملتي، ايش هذا الوسخ؟ يخ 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 يخ. هذا اسمه بالدي، داخله فيه كلوركس، فيه كلوركس وايش يسموه؟ صابون. ايوه تفعلي كده، تدخليه، بعدين تفعلي كده قوي، بعدين كيف تسوي؟ كده، تمام؟ ها ازقمي يلا. لا، اول شيء كده مستحيل هذا الشيء تمدد، انا خلاص ظهري وجعني بس تعبانه قوي قوي. يلا بسرعه، اول شيء بدي هذا كيف، وريني كيف تسوي. ايوه خلاص يلا امسحي، اول شيء امسحي هذا السرير عشان يتمدد. ايوه ايوه. Ifiifuu tolfattu akkana godhi godhi jettee nama ajajuu qofa ni beeku. Ciisu malee waan biraa miti. كملتي السرير يا بنت؟ كملتي السرير؟ خلاص خليني ارتاح كده شويه انا. يلا انت امسحي هذا، امسحي كنسي هذا بسرعه. اوه اوه، امسكي جيبي تلفوني. ياي اسمعي، هاك جيبي تلفوني، جيبي تلفوني. الو الو، جيبي الو. ايوه شاطره، يلا بسرعه بسرعه لو سمحتي، قوي قوي قوي. شوفي دني دني كده كده، شوفي كده كده، شوفي مش كده كده، ما نكنس. كيف سويت؟ كده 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 كده، تمام؟ يلا. Akkanatti dhala mana akkasitti na agarsiifte sanii miti. Ifiifuu beeku. ما تفهمش هذه، استغفر الله، انا بني ادم ما ولا بني ادم. Akka nama beekutti nama ajaju. Boosooyitii. بسرعة بسرعة يا أخي، ما اشتربت نعيمة، كملتيه؟ خلاص finish؟ كل شيء تمام okay. Okay كل شيء. Okay شو مسحي سواء. تلفوني تلفوني، يا ربي ستر ستر. شوفي ايش تسوي، مسحتي كل شيء؟ Okay ايوه. امسك لهم. Okay، طيب، تمام، خلاص، البيت هنا نظيف، برافو، تمام، انت كده تمام. باقي هناك الديوان تنظفيه، تمسحيه الديوان، تكشنعيه وتفعلي بعدين بخور كذا، شفتي؟ بخور تسوي، تمام، تنظفي، تمام، عشان زوجي بيجي مع ناس، تمام. يلا تعالي بعد اجيب لك شربالتي. ادخلي نعيمة. ايوه، زي ما قلت لك اول في البداية. طيب، دخلي هذا الخرقة داخل بالتي، تفعلي كذا قوي، تمام، تمسحي هذا كيف تمسحي، قلت لك صح، زي ما هذاك تمسحي، تفعلي كذا قوي، تنظفي، تمام. وهذا كيف تسوي؟ تفعلي كذا كذا، شوفي كذا، تفعلي، تمام، قوي، زوجي ما يشتش وسخ، فهمتيني؟ وهذا تمسحيه، هذا تشيلي، تفعلي كذا، هذا تلفي، تكنسي، ترتبي، اهم شيء تمام البيت يكون طيب. طيب، لحظة، يلا بدي بدي بدي، انا بجلس هنا، بدي. يا الله، الدهب تعبني، انا خرج، لازم خرج. Kana ma barbaade dhiiroo qaalitii. أنا فين أطرح؟ فين أطرح؟ شوفني الغرفة، والله في لطافة من طرح الغرفة. تروح هنا، تروح كذا، بس أنا بروح أنام دحين. يا نعيمة، دلا دلا دلا، وجعتي راسي، خلاص راسي فيه وجع كثير أنا. شوفي، أنا بروح أرقد شوية، طيب؟ قطعي بطاط، قطعي طماط، قطعي بصل، بيبار، باذنجان، طيب؟ سوي أكل، سوي دبيخ، سوي مكرونة. اسمعي اسمعي، تعرفي مكرونة؟ Mataan na dhukkube. سوي مكرونة، يعني أكل، أنا جوعان، فهمتي؟ سوي، طحي في صحن ودقي الباب كذا، دلا دلا، شوف، دلا دلا، عشان راسي يوجعني، أنا ما أقدرش، تمام؟ كذا دقي دلا دلا، مش كذا، يا ويلي، أنا مش كذا، فهمتيني؟ خلاص، أنا بروح أنام دحين، وانتي كملي البيت، نظفي سوا وشوية بخور، وبعدين سوي أكل وقيميني، حامي، أنا اشتي حامي، فهمتي؟ Bakka irraa yetti maal jettanii hin beeksisii godhate. شو تقولي؟ Hai, maal wanni kan bareedu kun? Wayi ajaa'iba, wayi baadiyyaa hin dhufee waan ajaa'ibaa harkadhee mee osoo hai hai osoo kun jiruusis mana isii dalagaa fi wayi tunni bareetti. Hin dalaguuf kayitiin baafadha. As keessan kan dhaqayoon agayyoo naqabte illee hin beeku. Saniif as keessa qabdee waan tokko godhe kaasanii fudhatu. Fidee baafachuun qaba. Suuta. معلش، كيف واحد يدق؟ انا كنت تدقي كذا دلادل، ليش كده تدقي قوي؟ انا المجنون؟ انت تجننيني، يعني انا ارقد، ما تفهمش الكلام. لا لا، انت نقش كذا، نقش كذا للحين. يب، ليش كده تدقي الباب دلادل كذا كذا كذا؟ انا اشتي انام، انا اشتي انام. عربي كركروا راسش، تعالي تشتري خضار من خارج. استغفر الله العظيم واتوب اليه، ايش هذا؟ ولا الناس ما يفهموش الكلام. يف، ها، روحي البقالة، بقالة في خارج، ايش تسموه بقالة انتم؟ بقبقوا راسك. تخرجي خارج تشتري لي، انا قد خلاص مكتوب فوق هنا، بس تمكني صاحب الدكان، تمام؟ دكان هنا فيه كده جنب الباب، تمام؟ هازقمي بسرعة، مش تأخري. طيب، يلا، انا بتصل له، طيب، انا بقول له الو، تمكنيش كل شيء، تمام؟ يلا بسرعة، روحي، تعالي، تأخري، يلا سيري. ايش هذا الناس؟ استغفر الله العظيم. علي، كيفك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. انا صرت حق الشغاله عندكم، البقاله حقك. ايوه، كيف؟ تمكنني بطاطا، طماط، بصل، باذنجان، كبزه، بقدونس، هذه الاشياء، وكتبت لها على كتابه، تمام؟ ايوه، ضروري ضروري، والحساب خليه اخر الشهر، هو عبد الله باقي يدفع لك. طيب يا علي، شكرا. بسرعة بسرعة، هذه هبلة ما تعرف مكان، جننتني والله. هيا بسرعة، يلا يا أخي، يلا، أنا جاوعة، يلا بسرعة. Waraqaa na kennitee onaa bitu naan jetti. Fi siree irra ol baatee ciiftee mana dukkanaa buqaa kana keessa na ciibsiti. Wayyaa ammaraa turaa kan hin qabu. Dahaba isii fudhadheeni baattoo kiyya uffadhee baafadhe waan biraa maaliin godhattee. Isiin obsee ol baatee ciifti ani immoo kana godhi mudhii na godhi. Siifiin godhaa hoottu summii nyaatta. Makaroona naa godhi binnii naa godhi. Waraqaa isiitis gabbaasee kan godhan adda. Waraqaa waan aditti jettanii kan biyyaa fi kan akka barsiisu waraqaa maaliin bitaa?